السلام عليكم، كيف دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو وانتم على احسن ما يرام. بغيت نتقاسم معكم كيكه ديال الشكلاط اللي كتجي زوينه بحجم عائلي، كتجي رائعه مذاق ما غنقول لكمش، وسهله في التصوير ديالها. وعندكم هنا غريبه ديال اللوز والكركاع، كتجي واعره معلكه زوينه، واحد المذاق ما غنقول لكمش لا يقاوم. زوينين هاد الشكيلات، زوينين بزاف، ينفعوكم في هاد العيد ان شاء الله. بلا ما نطول عليكم غادي نخليكم مع المقادير والطريقه ان شاء الله. المقادير اللي غادي نحتاجو لهاد الكيكه كالتالي: عندي 300 غرام ديال طحين فورس خاص ديال الحلويات، عندي جوج ديال لي ساشي من وزن كل وحده 7 غرام 7 غرام ولا 8 غرام 8 غرام، المهم اللي عندكم. عندي 150 غرام ديال لا كريم فريش ولا اللبن ولا دانون طبيعي. عندي 200 غرام ديال السكر سنيده، 50 غرام ديال الكاكاو مر ما يكونش حلو، عندي 200 غرام ديال زيت نوار الشمس، 5 ديال البيضات بحجم كبير وبحراره ديال الكوزينه، معلقه صغيره ديال الفاني ولا ساشي واحد ديال الفاني. عندي هنايا شويه ديال المليح. دابا غادي نمشيو للطريقه. هنا غادي ناخذ واحد الخلاط كهربائي. هاد الكيكه راه كتجي واعره وسهله. غادي نديرو فيها جميع السوائل حتى سنيده. غنديرو السكر سنيده، غادي نديرو الزيت، غنديرو هاد 5 ديال البيضات، غادي نديرو المليحه، غادي نديرو الفاني بطبيعه الحال ثمن قدر ديال معلقه صغيره، غادي ندير هاد لا كريم فريش ولا دانون طبيعي كيف قلت لكم، ما يكونش فيه السكر ل100% حتى الا كان كريمي مزيان. صافي غادي نقربهم واحد 4 دقائق يتخدموا ليا مزيان ونرجع معكم. من بعد ما خدمت الخليط مزيان مزيان، هانتوما كتشوفوا معايا كيفاش مخدوم. غادي نبدا نزيد الطحين شويه بشويه، مغربل بطبيعه الحال. صافي هانتوما هكا ونبدا نخلط شويه بشويه هكا. الخميره غنخليها هي الاخرى. من بعد ما كملت الطحين دابا غادي نزيد الكاكاو حتى هو يكون مغربل باش يسهل عليكم الخدمه. كنزيد الخميره ديال الحلوى، هاد جوج ديال لي ساشي تما كنغربلوهم باش ما يطيحوش لنا داك الكويرات، تيكونوا بعض المرات تيكونوا قاصحين. تما غنغربلهم على هذا الشكل. صافي وغادي نخلط كلشي. هنا كيف كتشوفوا معايا الخليط ديالي تيكون على هذا القوام هذا، تيكون ثقيل. هانتوما نوريكم باش تشوفوه، ما كينزلش بسهوله. هانتوما الخليط تيكون ثقيل على هذا الشكل هكا. عندي هنا واحد شويه ديال الشكلاط، يمكن لكم تاخذوه منوع، يكون فيه الغوز، يكون فيه شكلاط قهوي ولا شكلاط كحل، كل منوع نتوما واللي بغيتو واللي كيتواجد عندكم. انا اكتفيت غير باللي عندي. عندي هنا واحد المول ديال 31 سنتيم. هانتومايا دهنتو بالزيت او الزبده، درت له الكاغيط كيف كتشوفوا، الكاغيط ديال الطياب. دابا غنخوي غير النص ديال الخليط باش ندير فيه الشكلاط كيف غتشوفوا معايا. صافي من بعد ما خويت النص ديال الخليط كيف غتشوفوا كيف كتشوفوا، دابا غنزيد هذوك طريفات ديال الشكلاط. كيجيو زوينين، كيجي المذاق ديالهم واعر. هانتوما نخويه كامل، الجناب في الوسط كلشي. بالاخص الا كان عندكم الشكلاط بالالوان تيكون زوين. الشكلاط بالحليب، الشكلاط غوز كيجي حتى هو كيجي زوين. دابا غادي نخوي ما تبقى من الخليط.
من بعد ما غطيت الوجه ديال الكيكه يعني بداك الشكلاط ما كيبقاش باين باش ما يتحرقش لينا. عندي الفران مشعول هذه شي 10 دقائق على درجه الحراره 180 غير من التحت. غندخلوا الكيك ديالنا كيطيب لمده 45 دقيقه ونرجع معكم. المقادير اللي غادي نحتاجو لهاد غريبه كالتالي: عندي ربعه ديال الكركاع محمره ومطحونه شكل غبره هانتوما كتشوفوا معايا، وما كنحمروش في الفران بزاف، يعني بحال اللي كنحيدو غير ديك الرطوبه اللي كتكون في الكركاع صافي. غير ملي نحسو به كيتقرمش صافي كنحيدوه. الا حمرناه بزاف غادي يجينا المذاق خايب في هاد غريبه. عندي هنا ربعه ديال اللوز، بغيتو تحمروه حمروه، بغيتو ديروه خضر بحال اللي درت انا ديروه اللي بغيتو. حتى هويا كنطحنو غبر على هاد الشكل هكايا. واخا تشوفوا فيه هاد الطريفات هادو غير خليوهم، راه كيجيو في غريبه واعرين زوينين بزاف. 2 معالق ديال الكونفيتور جاري، ما تكونش هذاك اللي فيه طريفات، وحتى الا كان طريفات غادي دوزوه في الطحانه حتى يولي لكم يعني جاري واستعملوه. 2 معالق كبارين، 150 غرام ديال السكر سنيده. عندي واحد الحكه ديال البرتقاله وحده، بغيتو ديروا الحامض ديروه، بغيتو ديروا البرتقال ديروه. انا بصراحه جربت ديال الحامض وجربت ديال البرتقال، جاني ديال البرتقال جاتني زوينه. المهم نتوما اللي كيتواجد عندكم في الدار استعملوه. 2 معالق كبارين ديال طحين فورس خاص ديال الحلويات، واحد ساشي ديال الفانيلا كان عندكم اللي كيديروا معلقه صغيره، كان ساشي ديروا وحده. خميره وحده من وزن 7 غرام خميره الحلوه. عندي هنا 2 بيضات بحراره الكوزينه متوسطين. غنديروا في الاول بيضه وحده كامله، والبيضه الثانيه غادي نطربوها ونبدا نزيدو شويه بشويه حتى يتجمع لينا الخليط. دابا غندوزو للطريقه. هنايا درت هذاك الساشي ديال الفاني ودرت الخميره. غادي نجمعوا المقادير كاملين نخلطوهم كيف كتشوفوا معايا. هنا راه كنخلط النواشف كاملين مع داك الكونفيتور، كنخلطوهم هكا مزيان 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 حتى كتخلطوا لينا المقادير كاملين مع اللوز والكركاع. نخدموهم على هذا الشكل هكايا حتى نشوفوا كلشي تخلط. من بعد ما خدمت المقادير مزيان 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 كنزيدوا البيضه الاولى ها هي وكنخلط بهذا الشكل. دائما كنسى ما كنذكرش معكم الملحه، صافي غير شاشه ديال الملحه. بالنسبه للبيضه الثانيه انا حركتها بفرشيطه، غنبقى نزيد شويه بشويه، نزيد شويه ونحبس ونخلط. وهذا هو القوام اللي كنحصلوا عليه ديال الغريبه، كيجي خفيف على هذا الشكل هكا. راه حدا هي كترتاح وهي هي كتشرب. هانتوما كتشوفوا معايا. عندي هنا واحد زليفه فيها المزهر، عندي الميزان اللي غادي نعبر به، وعندي الطبسيل اللي غادي نحط. يعني نبدا ناخذ غريبه، الخليط ديال الغريبه نعبرو ونحط باش يجيني ساهل. نبدا ناخذ غير من الطبسيل وندير في السكر كلاصي. هنا القياس اللي غادي ندير ديال كل كره غندير فيها 20 غرام، نديروا 24 نديروا 20 نديروا حتى 18 على حسب الذوق ديال كل واحد. غير باش هاد الطريقه هذه كتجي ساهله، يعني كتبقى تاخذي غير من الطبسيل كتجيك معبوره ناضيه باش كيجيني قياس واحد. بغيتو ديروا عينكم ميزانكم ديروا. المهم انا غادي نبدا نعبر ونحط ندير في الطبسيل وصافي وغادي نرجع معكم. هنا كيف كتشوفوا معايا من بعد ما كملت بالتكوار عندي داك الزهر اللي شاط ليا غادي ندير فيه هي باش ناخذ الكويره. عندي هنا السكر كلاصي مغربل، سكر كلاصي نوعيه مزيانه خاصه ديال التفنان. وعندي هنايا طاوه ديال الفران درت ليها كاغيط ديال الزبده او كاغيط خاص ديال الفران. صافي هنا غناخذوا الكره ديالنا هكا على هذا الشكل كيف وريتكم في الفيديو السابق. كنديروا الكويره ديال الخليط ديال الغريبه على هذا الشكل هكا، على هذا الشكل كنفندوها مزيان نشبعوها سكر كلاصي. صافي على هذا الشكل صافي كنحطوها في الطاوه وكنحطوهم باعدين على هذا الشكل هذا. من بعد ما كملت التفناد ديال الغريبه في السكر كلاصي عندي الفران مشعول على درجه الحراره 200 الفوق والتحت. ملي غنبغيو ندخلوا الطاوه ديالنا طيب غادي نهبطوها ل 170، غنشعلوا عليها غنخليوها الفوق، لتحت غادي نطفيوه. ومن بعد ما تكمل واحد 5 دقائق غادي نطفيو الفوق
ونشعلو لتحت ونخليو نفس درجه الحراره 170. يعني الطوطال 5 دقائق الفوق و5 دقائق لتحت. الا كنا غنطيبوها من الفوق كنشعلو الفوق، الا كنا غنطيبو من التحت كنشعلو لتحت. واحد في الجوج كيشعل، ما كنشعلوش بجوج دقه واحده. هنا عندي الكركاع كيف كتشوفوا معايا، ها هو هي. غادي نديرو، بغيتو ديروا اللوز ديروا اللوز، غير اللوز الا كنتو غديروه من الفوق ديروه محمر شي شويه، بقشورو ومحمر، حيت راه كتعرفوا 5 دقائق ماشي زعما كافيه باش تحمر هذيك اللوزه اللي من الفوق كتبقى خضره. من الاحسن ديروه ديكوريو به هو محمر. المهم انايا فضلت باش نديكوري بالكركاع على هذا الشكل، كنبرك عليها هكا على هذا الشكل صافي. وغادي نكمل الغريبه ديالي بلا ديكوراسيون ديال الكركاع، وغندخلها الطيب ونرجع معكم ان شاء الله. وهذا الشكل النهائي ديال الكيكه غريبه، كيجيو خاطرين وكيجيو زوينين. بالنسبه للكيكه كتجي رائعه وكتجي زوينه. ديكوريتها بلا غاناش، ونفس لا غاناش خرجت به هاد الوريدات ودرت الفرامبوز من الفوق. لا غاناش قد لا كريم فريش قد الشوكولات، كدوبو لا كريم فريش، كتسخنوا لا كريم فريش فوق البوطه حتى كتسخن شي شويه، يعني كتقرب تقرب تغلى. كترميو على داك الشوكولات، اما الشوكولات كحل واما الشوكولات بالحليب، وكتخليوه حتى كيبرد، وكتخويوه على الكيكه من الفوق. ومن بعد داك الشيء اللي كيشيط لكم دخلوه للثلاجه حتى كيبرد مزيان، ودخلوه الكونجيلاتور يشد راسو مزيان، وخرجوا به هاد الوريدات هادو كيجيو زوينين. ما عرفتش واش سبق ليا شاركت معكم لا غاناش. المهم انا وريت لكم الطريقه، هانتوما كتشوفوا كيفاش كتجي من الوسط ديالها. هانتوما كتجي زوينه رائعه، واحد الريحه طالعه منها يا سلام. شوفوا دوك الطريفات ديال الشوكولاط اللي كنت قطعت ودرت ما بين الخليط، نص الخليط الاول والخليط اللي خويت من الفوق، كيجي داك الشوكولاط في الوسط كيجي زوين بزاف بزاف بزاف. ديكوريوها نتوما باش ما بغيتو. وهذه الغريبه ديال اللوز والكركاع كتجي رائعه يا سلام، كتجي زوينه زوينه. نتوما شوفوا الرطوبيه كتجي معلكه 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 معلكه. شوفوا كيفاش دايره التعليكه ديالها، كتجي زوينه ورطيبه، والمذاق ما غنقول لكمش رائع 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 بزاف. ما تنساوش الا جربتوا هاد لي غوسيط خليو لي لايك. ما تنساوش تشاركوا القناه مع العائله ديالكم وحبابكم وصحابكم. شكرا على لي كومونتير زوينين اللي كتخليو، وكنشكر الناس اللي انضموا عندي في القناه جدادين، كنقول لهم مرحبا بكم ومرحبا بكم كاملين. كنقول لكم عيدكم مبارك سعيد، والى فيديو جديد ان شاء الله، وبسلام عليكم.